السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي طلاب الصف الأول الإعدادي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا لكم النهاردة بالدرس الثالث من الوحدة الأولى أو الدرس الأخير من الوحدة الأولى، وهو درس نهر النيل وحضارات أفريقيا القديمة. تمام؟ الدرس الأول كان بيحكي عن أفريقيا، الموقع والكشوف الجغرافية. الدرس الثاني كان بيحكي عن مظاهر سطح قارة أفريقيا، والدرس النهاردة نهر النيل وحضارات أفريقيا القديمة. آه، الوحدة الأولى كانت بتتكلم عن الجغرافيا، كانت سهلة نوعا ما، وهو الدراسات الاجتماعية كلها طبعا سهلة، بس عايزة اللي يركز ويفهم علشان يستوعب الكلام اللي بيتقال. عايزك تسمي الله وتصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، ونبدأ درس النهاردة. طيب، قال لك إن نهر النيل هو أطول أنهار العالم، تمام؟ وبسبب كده قامت على ضفافه أو قامت على الروافد بتاعته حضارات قديمة. ليه؟ لأنه كان مهم لأفريقيا وكان مهم لمصر، مهم لأفريقيا بوجه عام ومهم لمصر بوجه خاص. وبسبب كده نهر النيل هو أطول أنهار العالم، وبسبب كده قامت حضارات قديمة جدا، وأشهرها الحضارة المصرية القديمة. أشهرها الحضارة المصرية القديمة. قلنا إن النهر ده مهم جدا لأفريقيا بشكل عام والمصر بشكل خاص، لأن على أطفافه يعني على الجوانب بتاعته قامت حضارات قديمة زي الحضارة المصرية القديمة. طيب، ليه بنقول إن نهر النيل نهر دولي؟ قال لك كلمة نهر دولي معناها إن النهر اللي المجرى بتاعه أو الفروع اللي بتغذيه بيمروا في أكتر من دولة. بمعنى إن النهر بتاعي الموجود، الفروع بتاعته أو الأنهار الصغيرة اللي بتغذيه بتمر على أكتر من دولة، وده اللي موجود في نهر النيل. ده بالظبط اللي حاصل في نهر النيل، لأن نهر النيل بيجري والروافد بتاعته يعني الأنهار الصغيرة اللي بتغذيه بتجري في 11 دولة. كام؟ 11 دولة، اللي هم إيه؟ مصر أول حاجة، السودان وجنوب السودان، أثيوبيا وأريتريا والكونغو الديمقراطية وأوغندا ورواندا وبروندي وكينيا وتنزانيا. 11 دولة بيجري فيهم نهر النيل أو الروافد بتاعته. طيب، عشان كده هو نهر دولي. إذن نهر النيل هو نهر دولي، يعني النهر الدولي هو النهر الأنهار الصغيرة اللي بتغذيه بتمر على أكتر من 11 دولة أو بتمر على أكتر من دولة. يبقى إذن النهر الدولي هو النهر اللي بيمتد مجراه والروافد بتاعته في أكتر من دولة، في أكتر من دولة. تمام؟ تمام. طيب، يعني إيه حوض نهر النيل؟ يعني إيه كلمة حوض نهر النيل؟ قال لك كلمة الحوض معناها المساحة اللي بيجري فيها النيل. يعني كلمة الحوض هي المساحة اللي بيجري فيها نهر النيل والروافد بتاعته. المساحة اللي بيجري فيها نهر النيل والروافد بتاعته. طب نهر النيل المساحة بتاعته قد إيه؟ قال لك نهر النيل بيمثل حوالي 10% من مساحة أفريقيا. 10% من مساحة قارة أفريقيا. يبقى يقول لك كم مساحة اللي بيمثلها نهر النيل في أفريقيا، تقول له 10%. 10%. تمام؟ تمام. طيب، بسبب أهمية نهر النيل والأهمية اللي فاتت دي كلها، حصل عندي تجمع اسمه تجمع الكومودو الأندوجو. مؤاخذة. حصل عندي تجمع هو تجمع الأندوجو ده حصل في سنة 1983. يبقى حصل تجمع اسمه تجمع الأندوجو سنة 1983. كلمة الأندوجو هنا معناها الإخاء أو الإخوة، ودي باللغة السواحلية. يبقى في سنة 1983 دول حوض النيل، الدول اللي بيجري فيها نهر النيل، عملوا مع بعض تجمع اسمه إيه؟ اسمه الأندوجو. وكلمة الأندوجو معناها الإخاء، يعني الإخوة باللغة السواحلية، باللغة السواحلية. طيب، الفكرة دي أصلاً اللي تبنتها أو اقترحتها هي مصر. هي اللي قالت فكرة إن هم يعملوا تجمع، وفي الفعل عملوا تجمع الأندوجو سنة 1983. تمام؟ طيب، إيه أهداف التجمع؟ الأهداف إنهم يتشاوروا مع بعض، يعني يتناقشوا. يتشاوروا يعني يتناقشوا، وإنهم يعملوا تنسيق، يعني ينظموا التعاون اللي ما بينهم. يعملوا تنظيم
وينسقوا التعاون بتاعهم وينسقوا. طيب، ويحافظوا على مصالحهم المشتركة، الحاجات اللي بتفيد كل دولة، يحافظوا على الحاجات اللي بتفيد كل دولة، مصالحهم المشتركة. تمام. يبقى أهداف تجمع الأندوجو إنهم يتشاوروا مع بعض أو يتناقشوا، يعملوا تنسيق يعني ينظموا التعاون بينهم، ويحافظوا على مصالحهم المشتركة، الحاجات اللي بتفيد كل دولة. تمام. نيجي بعد كده لمنابع نهر النيل. يعني إيه منبع؟ أقول لك على حاجة. نهر النيل بيبدأ من فين؟ بيبدأ من عند البحيرات اللي هي البحيرات الاستوائية، بحيرة فيكتوريا، بحيرة كاجورا والكلام ده. تمام؟ فقال لك كلمة منابع يعني الأماكن اللي بيبدأ منها النهر، المكان اللي بيبدأ منه. ونهر النيل بيبدأ من وسط وشرق قارة أفريقيا، وبعد كده بيتحرك للشمال لحد ما بيوصل لمصر. لحد ما بيوصل فين؟ لمصر. لفين بالظبط؟ لحد ما بيصب في نهر النيل. طيب، بعد كده بيتحرك شمال لحد ما بيوصل لمصر او لمصبه. المكان اللي بيصب فيه هو البحر المتوسط اللي في مصر. البحر المتوسط اللي في مصر. تمام. جه واحد عالم جغرافي مصري اسمه جمال حمدان، ماله؟ قال لك ان نهر النيل هو ثنائي المنبع. يعني ايه؟ يعني ليه منبعين، منبع موسمي ومنبع دائم. منبع موسمي ومنبع دائم. تمام. واحد دائم طول السنة اللي هو الدائم، وواحد موسمي في الصيف بس أو بيظهر في مواسم المطر. تمام. ده السبب إن النهر دائم ومستمر لحد ما بيوصل لمصر. ليه؟ لأنه ثنائي المنبع. طيب، منابع دي نوعين: منابع دائمة ومنابع موسمية. تمام؟ منابع الدائمة موقعها في هضبة البحيرات الاستوائية أو وسط القارة، زي ما قلنا في المحاضرة اللي فاتت، في وسط القارة أو وسط البحيرات الاستوائية. البحيرات الاستوائية اللي هي كانت منبع دائم لنهر النيل، لو تفتكر الكلام ده طبعا. طيب، الأمطار هناك غزيرة جدا ودائمة طول السنة، عشان كده بنقول إن هي المنبع الدائم لنهر النيل. يبقى هناك الأمطار دائمة ودايمة طول السنة، على طول بتمطر، فعلشان كده هي منبع دائم لنهر النيل. وأهم البحيرات والأنهار اللي بتغذيها بحيرة فيكتوريا. بحيرة فيكتوريا هي تاني أكبر بحيرة عذبة في العالم. تاني أكبر بحيرة عذبة في العالم هي بحيرة فيكتوريا. تمام؟ نهر كاجيرا ماله؟ هو من أهم مصادر المية بعد بحيرة فيكتوريا، وبيصب فيها من الغرب. بيصب فيها من الغرب. تمام؟ وبالرغم من ان المنابع دي بتدفق ميه كتيره، يعني بتدفق ميه كتيره وبتودي لنهر النيل ميه كتيره، لان اللي بيوصل لمصر قليل جدا. ليه؟ قال لك بسبب وجود المستنقعات، يعني مناطق ميه راكده. وجود المستنقعات. وايه تاني؟ بسبب التبخر. الميه بتتبخر بسبب الحراره. ليه يا مستر؟ علشان افريقيا درجه الحراره عندها عاليه والشمس عاليه، فبتخلي الميه تتبخر. تمام. دي بالنسبه للمنابع الدائمه. بالنسبه للمنابع الاستوائيه، مالها يا مستر؟ قلنا ان موقعها في هضبه الحبشه اللي هي شرق القاره. قلنا ان هي موقعها في شرق القاره، قلناها في المحاضره اللي فاتت، وهي مصادر موسميه لنهر النيل. ليه؟ بسبب سقوط الامطار طوال فصل الصيف. بتسقط في فصل الصيف بس، انما البحيرات الاستوائيه بتسقط طول السنه. تمام. يبقى موقعها في هضبه الحبشه الموجوده شرق القاره، ساعتها قلناها هضبه الاثيوبيه. هضبه الحبشه او الهضبه الاثيوبيه. تمام. قلنا الامطار هناك موسميه وغزيره بتنزل في الصيف، علشان كده بنقول انها المنبع الموسمي للنيل. موسمي يعني في موسم واحد، فهي كده منبع موسمي. تمام. اهم الروافد بتاعتها الامطار اللي بتغذي النيل: النيل الازرق، ونهر عطبره، ونهر السباط اللي بيتقابل مع بحر الجبل، وده احد روافد اعالي النيل، بيمدوا في الميه. تمام. فيقوى النهر ويكمل
شمالا باسم النيل الابيض، باسم النيل الابيض. يعني هو بيبدا بنهر السباط، بعد كده بيتقابل مع بحر الجبل اللي هو احد روافد اعالي النيل، وبيمدوا بالميه، فبيتقوى وبيوصل للشمال، وبيوصل وباسمه النيل الابيض، بيوصل باسم النيل الابيض. طيب كل المنابع دائمه والموسميه بيمدوا النيل بالميه وبيخلوه يقدر يكمل جريانه لحد البحر المتوسط. تمام. طيب اسئله مهمه. قلنا هيقول لك بما تفسر هضبه البحيرات الاستوائيه هي المنبع الدائم لنهر النيل. ليه؟ قال لك لان الامطار بتسقط فيها طول السنه، الامطار بتسقط طول السنه. تمام. قال لك طيب هضبه الحبشه هي المنبع الموسمي لنهر النيل. ليه؟ قال لك بسبب سقوط الامطار الغزيره في الصيف بس، بسبب سقوط الامطار في فصل الصيف فقط، يبقى ده موسمي، انما بتسقط دائما يبقى منبع دائم لنهر النيل. تمام. طيب المنبع الدائم قلنا البحيرات الاستوائيه، والمنبع الموسمي هي هضبه الحبشه او الهضبه الاثيوبيه. نيجي بعد كده للاتفاقيات الدوليه الاقليميه الخاصه بنهر النيل. يعني ايه يا مستر؟ بسبب اللي فات ده كله كان لازم ان احنا نعمل اتفاقيات تأمن حق كل دولة في نهر النيل، تأمن حق كل دولة في نهر النيل. طيب حصل عندي قال لك لأن النيل نهر دولي بيمر في أكتر من دولة، كان لازم يبقى فيه اتفاقيات تعمل إيه؟ تنظم استخدام المية بتاعته. فحصل عندي اتفاقيات دولية واتفاقيات إقليمية. نبدأ بالاتفاقيات الدولية. قال لك إن الأمم المتحدة عملت اتفاقية اسمها قانون تنظيم استخدام المجاري المائية في الأغراض غير الملاحية. يعني إيه يا مستر؟ ده نعرفه من الأهداف. قال لك الهدف بتاعها هي تنظم استخدام مية الأنهار، تنظم استخدام مية الأنهار. تمام. بتنمي وبتحميها، بتنميها وبتحميها. تمام. وبتضمن انتفاع مستدام بين الأجيال الحالية والجاية. بمعنى إيه؟ بمعنى أنا بستفاد من مية النيل، والاجيال ابني او حفيدي بيستمتعوا بيه وبينتفعوا منه وبيستمر للاجيال اللي جايه. تمام. يبقى ما بيقتصرش استخدامه عليا انا، بالعكس ده هو بنستخدمه انا والاجيال الجايه. تمام. تمام. طيب بالنسبه للاتفاقيات الاقليميه فحصل عندي اتفاقيتين، اتفاقيه سنه 1929 واتفاقيه سنه 2015. بالنسبه لسنه 1929 فهي بتنص ان دول حوض النيل ما تعملش اي مشروعات على النيل غير لما تاخد موافقه مصر، غير لما تاخد موافقه مصر. يبقى اتفاقيه 1929 بتنص ان ما فيش دوله تعمل حاجه في نهر النيل غير لما تاخد اذن مصر. طب في 2015، في 2015 عملوا اتفاقيه بين مصر واثيوبيا والسودان، واتفقوا على ايه؟ اتفقوا على مبادئ مهمه جدا. زي ايه يا مستر؟ زي التعاون، ان هم يتعاونوا مع بعض، زي التنميه ان هم ينموا الموارد بتاعتهم، وزي ان هم ما يتسببوش في الضرر، عدم التسبب في ضرر. تمام. وزي ان هم يستخدموا العادل، استخدام عادل ومنصف لمياه النيل، يبقى يستخدموا نهر النيل بشكل عادل ومنصف. تمام. يبقى الاهداف او المبادئ بتاعتها اتفاقيه 2015 هي التعاون والتنميه وعدم التسبب في ضرر والاستخدام العادل والمنصف لمياه النيل. تمام. طيب ده بالنسبه للاتفاقيات الاقليميه. بالنسبه لدور مصر في تنميه حوض النيل، فقال لك مصر من زمان وهي بتحاول تستثمر موارد مياه النيل، من زمان وهي بتحاول تستثمر موارد نهر النيل. تمام. وده بشكل بيحافظ على البيئة ويراعي حقوق الأجيال اللي جاية. يبقى هي بتحاول تستخدم مية النيل بشكل يحافظ على البيئة ويراعي حقوق الأجيال اللي جاية. تمام؟ تمام. وده اسمه اقتصاد أخضر. يبقى إيه الاقتصاد الأخضر؟ هو اقتصاد صديق للبيئة. يعني إيه صديق للبيئة؟ هو هدفه تنمية مستدامة، يعني نمو مستمر من غير ما يضر البيئة. تمام؟ نمو مستمر من غير ما يضر البيئة. مع إيه؟ مع تحقيق عدالة اجتماعية وتقليل الفقر والبطالة. يبقى تحقيق عدالة اجتماعية وتقليل الفقر والبطالة. تمام. ده بالنسبة لدور مصر.
ايه الجهود بقى اللي عملتها مصر في دول حوض النيل؟ انشأت خزان سينار اللي على النيل الازرق في السودان. فين ده؟ اهو، خزان سينار اللي على النيل الازرق في السودان. وايه تاني؟ دفعت تكاليف خزان جبل الاولياء اللي في السودان. ليه؟ لتوليد الكهرباء. لتوليد الكهرباء. خزان الاولياء في السودان علشان تولد الكهرباء، دفعت التكاليف بتاعته لتوليد الكهرباء، موجود في السودان. تمام. انشأت سد اوين. فين؟ سد اوين الموجود في اوغندا. انشأت سد اوين الموجود في اوغندا. ايه تاني يا مستر؟ تطهير بحيرتي فيكتوريا وكيوجا. فيكتوريا وكيوجا الموجودين في تطهير بحيرتي فيكتوريا وكيوجا من الحشائش. تمام. تمام. ايه اللي حصل بعد كده؟ حفرت عشرات الآبار في كينيا. عشرات الآبار في كينيا. تمام. اللي حصل بعد كده؟ أنشأت مركز بحوث مائية في تنزانيا. مركز بحوث مائية في تنزانيا. يبقى أول حاجة أنشأت خزان سينار اللي موجود على النيل الأزرق في السودان، ودفعت تكاليف جبل الأولياء اللي موجود في السودان علشان تولد الكهرباء، وأنشأت سد أوين. وبعد كده إيه اللي حصل؟ طهرت بحيرتي فيكتوريا وكيوجا، وأنشأت مراكز بحوث مائية في تنزانيا. يبقى أنشأت خزان سينار الموجود في النيل الأزرق في السودان، ودفعت تكاليف خزان جبل الأولياء علشان تولد الكهرباء في السودان، وأنشأت سد أوين في أوغندا. سد أوين في أوغندا. وإيه تاني يا مستر؟ طهرت بحيرتي فيكتوريا وكيوجا من الحشائش، وحفرت عشرات الآبار في كينيا، وأنشأت مراكز بحوث مائية في تنزانيا. تمام؟ تمام. نيجي بعد كده للحضارات القديمة اللي موجودة في أفريقيا. الحضارات القديمة اللي موجودة في أفريقيا. فقال لك إن ربنا سبحانه وتعالى وهب أفريقيا جميع العوامل اللي ساعدتها على قيام الحضارات القديمة. جميع العوامل اللي ساعدتها على قيام الحضارات القديمة. تمام؟ طيب، العوامل دي عوامل طبيعية وعوامل بشرية. أول حاجة العوامل الطبيعية. هي إيه العوامل الطبيعية يا مستر؟ موقع متميز. موقع أفريقيا كان موقعها متميز بين القارات، كان عندها ممرات ملاحية كتير جدا، كان موقعها متميز بين الدول، بين القارات. تمام. ثروات طبيعية زي مياه عذبة اللي هي الأنهار، نهر النيل، ونباتات طبيعية، وحيوانات، معادن، مصادر طاقة، دي كلها ثروات طبيعية. قال لك إن أهم حاجة إن نهر النيل ساعد الناس إن هم يستقروا على الضفاف بتاعته، يعني على جنب المية. الضفاف يعني أجناب المية بتاعته. تمام؟ وده خلى الحضارات تقوم وتتواصل مع بعض. تمام؟ دي العوامل الطبيعية. بالنسبة للعوامل البشرية، فقال لك إن سكان القارة اللي عرفوا إزاي يستغلوا الثروات الطبيعية دي، ده ساعدهم على قيام الحضارات بتاعتهم. تمام. عملوا حضارات عظيمة من آلاف السنين، خصوصا حوالين نهر النيل. خصوصا حوالين نهر النيل. تمام. طيب، ايه اهم الحضارات القديمة في افريقيا؟ اول حاجة هي الحضارة المصرية القديمة. حضارة مصر القديمة. حضارة مصر القديمة قامت في مصر. مصر اللي هي موجودة فين؟ في شمال شرق افريقيا. في شمال شرق افريقيا. تمام. يبقى موقعها شمال شرق افريقيا في مصر. طيب، عوامل القيام بتاعتها عوامل طبيعيه، عوامل بشريه. عوامل الطبيعيه ان نهر النيل، مصر القديم استقر على ضفاف نهر النيل، وعرف الزراعه، واستأنس الحيوانات، واستفاد من المعادن والموقع الجغرافي. استفاد من المعادن والموقع الجغرافي بتاع مصر. تمام. تمام. دي بالنسبه للعوامل الطبيعيه. يبقى مصر القديم استقر على الضفاف بتاعت نهر النيل، عرف الزراعة، استأنس الحيوانات، واستفاد من المعادن، مصادر الطاقة، والموقع الجغرافي. تمام؟ تمام. طيب، بالنسبة للعوامل البشرية، قلنا إن المصريين كانوا متحدين، كانوا كتلة واحدة،
وعندهم جيش قوي وحكومة مركزية. يبقى الوحدة والجيش القوي والحكومة المركزية. تمام. طيب قيام الحضارة حضارة مصر القديمة قامت على مراحل. ازاي يا مستر؟ قالك ان مصر القديم بدأ بالقرى، القرية الأول، بعد كده المدن. تمام. بعد كده الأقاليم. تمام. بعد كده وحد البلاد وكون الأسرات علشان يحكموا البلاد. بعد كده وحد البلاد وكون الأسرات علشان يحكموا البلاد. يبقى بدأت بالقرية، بعد كده المدن، وبعد كده الأقاليم، بعد كده وحد البلاد وأنشأ الأسرات. تمام؟ تمام. طيب أهم الملامح بتاعت الحضارة المصرية، قال لك إن حصل عندي نهضة في كل حاجة، تعليم كويس، فنون كويسة، وعمارة كويسة، وأدب وعلوم واقتصاد كويسين، كل حاجة كويسة. يبقى كان في نهضة. تمام. علاقتنا التجارية كانت مع بلاد كوش وبلاد بونت، كانت مع حضارات تانية زي كوش وبلاد بونت. بلاد بونت دي هي منطقة في شرق أفريقيا مشهورة بالبخور وخشب الأبانوس، مشهورة بالبخور وخشب الأبانوس. يبقى بلاد بونت موجودة في شرق أفريقيا مشهورة بالبخور وخشب الأبانوس. تمام يا مستر؟ طيب التراث اللي سابه لنا المصري القديم، أهرامات زي الأهرامات، الثلاث أهرامات، وأبو الهول والمعابد. أهرامات وأبو الهول والمعابد زي معبد أبو سمبل. تمام. روح المتحف الجديد أو المتحف المصري الكبير وهتشوف كل التراث اللي سابه لنا أجدادنا المصريين. تمام. ده بالنسبة للتراث. إنما الحضارة أثرت على حضارات تانية كتير، وده اللي هنشوفه مع الحضارات اللي هندرسها دلوقتي. فعندك تاني حضارة هي حضارة كوش. دي قامت فين؟ قامت في السودان، في شمال السودان حوالين نهر النيل. تمام. عاصمتها بدأت في نبتة، بعد كده انتقلت لمروة. نبتة بعد كده انتقلت لمروة. تمام. تمام. أنشطة بتاعتها أو الأنشطة اللي قامت عليها الزراعة والتعدين والتجارة. تجروا في إيه يا مستر؟ تجروا في العاج، تجروا في البخور، تجروا في الحديد والذهب. يبقى عاج، بخور، حديد، ذهب. عاج، بخور، حديد، ذهب. تمام. الأنشطة بتاعتها كانت زراعية والتعدين والتجارة. قلنا التجارة عاج، بخور، حديد، ذهب. تمام. علاقات تجارية مع مين؟ مع مصر في الشمال. قلنا إن مصر عملت علاقات تجارية مع حضارات تانية، وهي حضارة كوش عملت علاقات تجارية مع مصر في الشمال، وأكسوم اللي هناخدها دلوقتي في الشرق. تمام. طيب كان عندهم فنون، فبرعوا في الرسم والنحت والعمارة. يبقى هم كان عندهم فنون، برعوا في الرسم والنحت والعمارة. تمام يا مستر؟ طيب تأثروا بالمصريين فبنوا معابد وأهرامات زينا بالظبط، زي أهرامات مروة. شوف أهرامات مروة زي الأهرامات بالظبط. تمام. قلدونا في الأهرامات، قلدونا في إيه تاني؟ لكن الأهرامات مروة دي مسجلة تراث عالمي من اليونسكو سنة 2011 اليونسكو. تمام. طيب عبدوا بعض الآلهة المصرية، كان عندنا آلهة مصرية هم برضو عبدوها، زي إيه؟ زي رع وأمون وأوزوريس وإيزيس. رع وأمون وأوزوريس وإيزيس. رع وأمون وأوزوريس وإيزيس. تمام. بعد كده حضارة أكسيوم. حضارة أكسوم مالها الحضارة دي؟ قال لك إن هي قامت في شرق أفريقيا، في شرق أفريقيا وفي أريتريا وإثيوبيا. قلت لك إن حضارة أكسيوم قامت في أريتريا وإثيوبيا اللي موجودين في شرق أفريقيا. تمام. طيب الأنشطة اللي قامت عليها التجارة، كانت مركز تجاري قوي وملتقى طرق التجارة. كانت مركز تجاري قوي وملتقى طرق التجارة. يعني إيه؟ يعني كانت مركز تجاري كبير. تمام؟
تمام. طيب الصادرات بتاعها أول اللي هي بتصدر إيه؟ بتصدر ذهب، بتصدر عاج، بتصدر العطور والتوابل. يبقى ذهب وعاج وعطور وتوابل، ذهب وعاج وعطور وتوابل. تمام؟ تمام. زرعوا وربوا الحيوانات، يبقى زراعة وتربية الحيوانات. عملوا صناعات زي الفخار المزخرف وصناعة الزجاج، فخار مزخرف وصناعة الزجاج. تمام. بالنسبة للحضارة اللي بعد كده هي حضارة قرطاج. تمام يا مستر. موقعها الساحل الشمالي لأفريقيا اللي هي تونس حاليا، الساحل الشمالي لأفريقيا اللي هي تونس حاليا. تمام. النشأة قال لك إن الفينيقيين، يبقى حضارة قرطاج موجودة فين دلوقتي؟ موجودة في تونس. تمام. قال لك إن الفينيقيين دول اللي هم اللبنانيين دلوقتي اللي هم موجودين في آسيا، عملوا إيه؟ هم اللي أسسوا مدينة قرطاج. ليه يا مستر؟ قال لك علشان يأمنوا، عايزين مكان يأمنوا الرحلات بتاعتهم من آسيا لأوروبا. فين في أوروبا بالظبط؟ لإسبانيا، في أسبانيا. يبقى عايزين مكان آمن لرحلاتهم التجارية بين فينيقيا اللي موجودة في آسيا وإسبانيا الموجودة في أوروبا. تمام؟ طيب بعد كده قرطاج كبرت وبقى عندها جيش قوي، بقت كبيرة واستقلت عن فينيقيا، استقلت عن فينيقيا. تمام. وبقت مملكة قوية وحكمت معظم شمال أفريقيا، بقت قوية جدا فحكمت إيه؟ معظم شمال أفريقيا، الدول الموجودة في شمال أفريقيا وبعض جزر البحر المتوسط. يبقى حكمت بعض بلاد شمال أفريقيا وبعض جزر البحر المتوسط. تمام. قال لك قوتها كانت جاية من موقعها الاستراتيجي. ليه؟ لأنها كانت في نص طرق التجارة اللي موجودة في شرق وغرب البحر المتوسط. يعني في طرق في الشرق البحر المتوسط وفي طرق في غرب البحر المتوسط، هي كانت موجودة في النص، فده موقعها استراتيجي جدا، فده اللي كان مديها قوة. يبقى قوتها جاية من موقعها الاستراتيجي في نص طرق التجارة اللي موجودة بين شرق وغرب البحر المتوسط. تمام. قال لك اختلاف ان هي مختلفة عن باقي الحضارات في ايه يا مستر؟ مختلفة لان قرطاج ما قامتش على نهر النيل، امال قامت فين؟ قلنا قامت في شمال افريقيا عند البحر المتوسط. فين؟ في دولة تونس حاليا. طيب دولة تونس بيمر فيها نهر النيل دلوقتي؟ لا، يبقى هي ما قامتش على نهر النيل، امال قامت على التجارة البحرية. هي موجودة على البحر المتوسط، يعني هي قامت على التجارة. تمام؟ تمام. طيب احنا كده خلصنا الدرس، درس لذيذ، درس سهل، ما كانش محتاج كلام كتير. بعد كده هندخل على التدريبات. ندخل بعد كده على التدريبات. فعندك السؤال الأول أو الأسئلة الأولى، قال لك اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة، كلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة مع التصويب. تمام. أول سؤال بيقول لك بيعد نهر النيل نهرا دوليا، صح ولا غلط؟ صح. نهر النيل هو نهر دولي علشان بيمر على 11 دولة. تمام. قلنا ان تقع المنابع الدائمة لنهر النيل في هضبة البحيرات الاستوائية، صح. من الموسمي فين؟ في هضبة الحبشة او الهضبة الاثيوبية. تمام. قال لك بتسقط الامطار الغزيرة في الصيفية على المنابع الدائمة، غزيرة، وفي الصيف لا، يبقى منابع موسمية. تمام. يبقى غلط، منابع موسمية. تمام يا مستر. طيب بعد كده قال لك بتعد بحيرة تانا، مالها؟ تاني أكبر البحيرات الطبيعية العذبة في العالم؟ لأ، أمال قلنا بحيرة إيه؟ بحيرة فيكتوريا. يبقى بحيرة فيكتوريا. تمام يا مس. طيب السؤال اللي بعد كده قال لك إن نهر كاجيرا في بحيرة فيكتوريا بيصب من جهة الشرق، يبقى يصب نهر كاجيرا في بحيرة فيكتوريا من جهة الشرق، صح ولا غلط؟ غلط طبعا، امال بيصب من جهة ايه؟ من جهة الغرب، من جهة الغرب. تمام. طيب مش راضي كده.
طيب ندخل على السؤال اللي بعد كده. قال لك نهر السباط بيمد بحر الجبل بالميه فبيزداد قوه. تمام، نهر النيل بيزداد قوه لحد ما بيوصل للشمال، صح؟ قلنا بيتسمى ايه؟ النيل الابيض. تمام. ندخل بعد كده على السؤال السابع. بيقول لك مصر ساهمت في تطهير بحيرتي فيكتوريا وكيوجا من الحشائش والنباتات، صح؟ ساهمت في تطوير بحيرتين فيكتوريا وكيوجا من النباتات. تمام. قال لك ان مصر قامت بانشاء مركز للبحوث المائيه في كينيا، غلط. امال فين يا مستر؟ في تنزانيا. تمام. طيب قال لك اختر الاجابه الصحيحه مما بين قوسين. نشأت الحضاره المصريه في قاره افريقيا من جهه ايه؟ مصر موجوده فين؟ شمال شرق، يبقى الشمال الشرقي. تمام. السؤال اللي بعده قال لك امتدت العلاقات التجارية لمملكة كوش في شمال أفريقيا مع مين؟ مملكة كوش اللي هي السودان في شمال أفريقيا مع مين؟ قلنا إن مع شمال أفريقيا مع مصر، وفي الشرق مع أكسيوم، يبقى في شمال أفريقيا مع مصر. تمام. إنما مملكة أكسيوم قلنا في شرق أفريقيا. تمام. قال لك تم تأسيس مدينة قرطاج لتأمين رحلات الفينيقيين التجارية لإيه؟ لأسبانيا اللي موجودة فين؟ في أوروبا. تمام. ندخل بعد كده على صوب ما تحته خط. قال لك أعلنت منظمة يونسكو أهرامات الجيزة، غلط. اللي موجودة في شمال السودان. أهرامات الجيزة موجودة في شمال السودان؟ لا. أمال أهرامات إيه؟ أهرامات مروة. تمام، يبقى مروة. سنة 2011 يونسكو قالت إن هي تراث عالمي. تمام. السؤال اللي بعده قال لك تأثرت حضارة قرطاج بالحضارة المصرية القديمة في بناء الأهرامات، ده احنا لسه قايلينها. السودان اللي عملت أهرامات زينا كان اسمها إيه؟ مروة. تمام. قال لك الآله رع من المعبودات الفينيقية الأصل. إله رع ده هو أصله فينيقي؟ لا، أمال أصله إيه؟ مصري. مصري. تمام. تمام. ندخل بعد كده او حل الخريطه انت مع نفسك، علشان الخريطه هي اكتر حاجه هتخليك تعرف الماده وتفهمها بشكل كويس. والقاكم باذن الله في الحلقه الجايه والدرس الجاي والوحده الثانيه اللي بتتكلم عن التاريخ. وانا بصراحه ما احبش اكتر من التاريخ لانه مادتي الاساسيه. واشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.